السلام. قول يا اخا مول الحانوت اش دار لكم اخا هذاك ايكو تكرفتوا عليه، حشومه عليكم. تكرفس على راسو المعلم، حنا ما تكرفسنا على حد، هو تكرفس على راسو. وهذاك السيد تيضحك الناس ودي ماشي يمشي يضحكهم في شي حلقة. حرام عليك اصاحبي. في راس العام تما يضحك مرقه ما يضحك الا على مول الحانوت. حرام عليك، تيذكر فاسا، تيذكر المراكشيين، تيذكر. الله يجزيك بخير. وانت بالك معايا واقع، واش انت دابا واقعي ولا ماشي واقعي؟ هضر معايا واقعي. لا انا مع الواقع. ديك السهرة تفرجتي فيها ولا ما تفرجتيش؟ تفرجت فيها اخا. واش قلنا فيها وشنو قال فيها؟ وراه ما قصد والو هو. واش كيفاش ما قصد والو؟ راه اهانه بقال هذيك، راه يبقى اهانه مول الحانوت، راه هاد مول الحانوت نعم اسيدي راه عنده الوليدات حتى هو، وما يعيبناش حنا فاطمة ديالنا الله يجزيك بخير. هاد فاطمة ديالتنا ديال الامازيغ. لا تسنت المعلم، تسنت الله يرجع لك، راه نعطيك القصة كي دايرة والوقعه كي دايرة. كيفاش حنا راه ماشي مقلقين من ايكو، بالعكس كنا تنحترموا واحد الاحترام كبير، ولكن باش يجي هو ويهين واحد الشخص اللي هو من الاسرة المغربية، هذا راه كتعاون مع الاسرة المغربية. انتم كثرتوا بزاف هادشي. اسمح لي وخليني نهضر معاك، خليني نهضر معاك. بقاو مع السيد يلاه بغيت توصل عباد الله، تبقاو في الشدة والمدة، ونهار تجيو تكريديو تلقاوه، ونهار تشكي تلقاوه، ونهار تجي امك تقول لك هاد السالو تعطيها لفلان تنعطيوها، ولا ترمي. ايه امك تجي وتتقول لي عافاك مول الحانوت الا جاو تجي من المدرسة عطية هاد الساروت، عافاك ولدي الله يرضي عليك، راه دابا راه ما كاينينش فلوس البوطه، والله ما عطيها لي حتى الغدا. ولكن هو باش يجي يلبدوزي ويغني امول الحانوت والكارني والفار ومحمد في، قالت لي فاطمة الفلوس في المجر، ومحمد وفاطمة في البلاد، وخويا الجيلاني يا جاب الجيلاني والله ما عرفت واش عيب ولا جات، زعما راه محمد خلى فاطمة في البلاد وتتقول لي جيبي لي الفلوس. صراحة اخويا جمال قهرتينا، بارك اخويا جمال، بارك الله عليك. انت راه ماشي مول الحانوت، انت يقول لك لا راه مول الحانوت، مول الحوانت هذا خدامين مع الشعب. ها هو نلعب لكم هاد الدقيق تاكلوه، تلقاو غير البوطه، لعبوا بواحد القرعة الزيت، واحد باكية الملحة، وتنعطيكم باكية الملحة وكيلو ديال الدقيق وقرعه الزيت وتنقيدوهم، وفي الاخر تيجي العام سيدي تيمشي تيطلع زويز الزوطه لدوزيم وتيقول لك حكا ما حكا، ها الكارني ها الفار ها الكارني ها الفار، سداني وال comptoir. يا مسخوط الوالدين هاد الساعة كلها فيها سداني وال comptoir. راه الحازق في مالي الحوانت معمر ب 40 مليون. وسير قولها لي وصلها لي لدارهم. ايوا السلام عليكم. عليكم السلام.